اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مساء الورد ومساء الفل ومساء الياسمين على أحلى متابعين مطبخ الرضا. بحبكم في الله. النهاردة بقى جاية وجايبة لكم معايا الطماطم والصلصة وفيديو جميل جدا وخفيف وإن شاء الله يعجبكم. بما إن بقى الطماطم اليومين دول رخيصة فما ينفعش إن احنا نسيبها كده تعدي مننا وخلاص. شوية كده هنشتريها ب25 وهتغلى هي كمان. مع البرودة والساعة اللي احنا فيها دي ما نضمنش الزرع بتاعنا. فالطبيعي ان احنا لازم دلوقتي ب5 جنيه ب6 جنيه نفرز منها كمية ونحطها عندنا، بحيث ان لما نحتاجها فيما بعد تكون خفيفة علينا. لو احتجتي السلطة او احتجتي السمك او احتجتي لأي حاجة هتجيبي بس نص كيلو هيمشي معاك الموضوع. ويبقى عندك الطماطم جاهزة ومتفرزة. فعلا هي بتبقى في الاول متعبة شوية، بس بعد كده بنبدأ بتحس ان هي سهلة عليكي وبتطلع بسم الله ما شاء الله حاجة كده زي الفل. انا بقى رحت بسرعة كده جبت عداية طماطم، طبعا انا فضيتها على طول عشان طبعا كنت عايزة ارجع العداية لصاحبها. فطبعا جبت العداية دي كانت 25 كيلو من الطماطم. وجبت بقى معايا كده وقعدت بقى قلت ايه انا همسكها كده وافرزها واصلصها. طبعا بدأت كده. وجبت كمان معايا كيسين تاني كده قلت لو احتاجناهم احتاجنا ما احتاجناهمش هعملهم هم كمان. الطماطم بسم الله ما شاء الله عليها بصراحة لما فضيت العداية ديت طلعت زي الفل، ما فيهاش اي حاجه كانت بايظه غير حبايه واحده بصراحه هي اللي كانت بايظه في العدايه كلها. فطبعا حمدت ربنا يعني ان انا بخاف دايما من شراء العدادي اللي هي على بعضها دي، يعني بحب دايما اشتري بالكيلو بحيث ان انا اكون انا منقياه. فطبعا الراجل حلف لي وانا بصيت فيها بقى كده فلقيتها الحمد لله جت كويسه يعني. جبتها بقى ومليت ميه زي ما انتم شايفين، وجبت معايا حله كده اكبر حله عندك في البيت. وتعالي بقى نفرز الطماطم دي. ما تقوليش بقى طبعا لا هتعب لا هعمل. لو تعبانه ومش قادره تعملي كل الكميه الكبيره ديت هاتي يا ستي 5 كيلو ب5 كيلو واعمليهم في حله صغيره على قدك كده مش هياخدوا معاكي ثواني وانتي واقفه على البوتاجاز. انا طبعا علشان طبعا الوقت وكده فحبيت قلت بقى هو يوم من اوله كده ونخلص فيه يعني. طبعا مسكنا الطماطم كده بسم الله ما شاء الله كلها جامده، حشت بقى طبعا القمع والحته الخضراء اللي في النص ديت علشان ما تخضرليش الطماطم او تدي اللون الابيض اللي فيها. وفي نفس الوقت هي دي اللي بيبقى فيها دايما الاتربه والحاجات دي يعني. بدأت اطلعها زي ما انتم شايفين، ومعايا هنا ده كده بنجر. طبعا البنجر انا بحبه جدا جدا يا جماعه، موجود دلوقتي في الشتاء وكتير ورخيص مش غالي. يعني الكيلو بيعمل له 10 11 جنيه حاجه مش كتيره يعني. جبت بقى البنجر، طبعا انا كنت جايبه ده كان كيلو. حطيته اصلا كنت حاطاه في الفريزر فقلت هنزله بس شويه مع الطماطم كده ان هو يبدا يفك من التلج، وبعد كده هقشره واحطه على الطماطم. البنجر بيخلي اولا هو قيمه غذائيه عاليه جدا. تحطيه على الفراوله تحطيه على الطماطم. تاكليه هو تخرطيه كده بالسكينه وتاكليه بصراحه حلو جدا للناس اللي عندها الانيميا. وبيزود القيمه الغذائيه لكل حاجه بصراحه. وبيدي برضو الطماطم لون احمر وجميل. بدأت حطيته بس جنبي كده شوية لحد ما ابدأ ان انا اقشر الطماطم معايا او اظبط الطماطم معايا. طبعا علشان الطماطم ما تاخدش معايا كتير او يعني تملى لي الحلة على طول، فبدأت ان انا اعمل ايه اقطعها رباع يعني اربع الطماطمايه كده. لو انت بقى طبعا عاملة كمية بسيطة ممكن تحطيها سليمة مش هيبقى فيها اي مشكلة. ممكن تقسميها 2. طبعا كنت خلاص خلصت الكمية كلها وبدأت أقشر بقى زي ما انتم شايفين كده البنجراية. شوفوا بقى بسم الله ما شاء الله البنجر أصلا بمجرد انه اتحط في المية وبدأ ان هو يفك حمر لي المية زي ما انتم شايفين كده. قشرته بقى وأقطعه على وش الطماطم كده وهبدأ أحطه. ممكن تعمليه بطريقتين. ممكن لو انت حباه ان هو يعني ما تغليهوش مع الطماطم ممكن تمسكيه وتروحي غلياه لوحده هو وتعصريه برضو عادي مفيش مشكلة، وتبقى تحطي على الاكياس على الاكياس على طول. يعني تحطيه تاخدي منه وتحطي على الاكياس على طول. طبعا يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين هقشر. طبعا انا كنت جايبه له كيلو لان ما شاء الله 25 كيلو طماطم. بسم الله ما شاء الله كميه كبيره مش قليله. فالكيلو بالنسبه لها ولا حاجه يعني. رفعتها بقى زي ما انتم شايفين كده على النار ومش هحط لها اي حاجه غير حاجه واحده، هحط لها كوبايتين بس من الميه واسيبها بقى. اللي انتم شايفينه العالي ده هينزل خالص خالص اول الطماطم عندنا ما تبدا بقى ان هي تدبل وتنزل ميتها. هتبدا تنزل في قاع الحله وهنشوفها مع بعض هي هتبقى ايه. حطيت بس كوبايتين ميه بس كده وهدي عليها النار مش على نار عاليه خالص. هدي عليها النار بحيث ان هي تبدا تنزل ميتها والحله من تحت ما تشطش مني. قاع الحله من تحت يبقى زي الفل ابيض فوق زي تحت. سيبيها بقى ونسيها، ولو وراكي مصلحه تانية اعمليها بس اهم حاجه تجيبيها وتغسليها وتغليها وتفرزيها وفي الاكياس وتحطيها وفي الفريزر وتفرزيها.
زي ما انتم شايفين يا حبايبي كانت بسم الله ما شاء الله خلاص. شوفوا الكميه بقى نزلت معايا ازاي، ودي الميه بتاعتها اللي هي منزلاها، وبسم الله ما شاء الله كانت زي الفل معايا. طبعا اساسيه بالنسبه لي يا جماعه الطماطم في البيت، دي حاجه بالنسبه لي اساسي يعني. الصلصه دي بالذات كمان بتريحني كتير قوي قوي، انا من ساعه ما جربتها صراحه وانا شغاله عليها على طول. خلاص بقى كانت زي الفل معايا بسم الله ما شاء الله. طفيت عليها النار لما بردت خالص. بعد ما تبرد بقى عندك هاند بلندر انزلي بيه على الطماطم ويلا وهي سخنه واعصري. ما عندكيش هاند بلندر زي حالاتي هتجيبي الخلاط وتقعدي على الارض. طبعا اللقطه دي انا محبتش اطول عليكم الفيديو. وتقعدي وتاخدي من الطماطم تضربي في الخلاط، وتجيبي مصفى معاكي المصفى وتصفي الطماطم بتاعتك ديت عشان تبقى احلى صلصه طماطم. طبعا زي ما انتم شايفين كده، لو انا بعملها للمحشي، لما بكون بعملها للمحشي مش بصفيها، بخليها زي ما هي بتاعه المحشي بقشرها. وهو اصلا القشر اللي طلع من 25 كيلو مش حاجه بسيطه زي ما انتم وريت لكم في اول الفيديو. لو انت بقى تعمليها لطبيخ، لا يبقى انا بحب اصفيها بصراحه زي ما انا عملت دي انا عملت الكميه دي، هخليها على قد الطبيخ، وان شاء الله ابقى اجيب كميه تاني واعملها دي للمحشي لوحدها، اخليها بالقشر بتاعها بدون ما اصفيها. حبيت بقى احط الحاجات اللي هي بتخليني ايه تدي ريحه حلوه، وفي نفس الوقت تحافظ لي على الطماطم المواد الحافظه بتاعتها. حطيت بالظبط 4 معالق من السكر، وزيهم 4 من الملح، وحطيت ورق لورا، وطبعا معايا بابريكا، وطبعا دي بتدي بس اللون، بتحمر لي اللون وبتخليه لي حلو. غلت معايا غلوه ورحت سايباها، طفيت عليها النار، وهبدا بقى اجيب الاكياس بتاعتي. عندك اكياس ماشي، انا بصراحه بحبها في الاكياس مش بحبها اطلاقا في البرطمانات. وهبدأ بقى زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، طبعا نقلبها بقى زي ما انتم شايفين، ونعبيها في الاكياس. كمية ما شاء الله طالعة زي الفل، حاجة عاملاها نظيفة. في نفس الوقت كمية هتنفعك. تعبنا شوية، مش هقولك لا هي ما بتاخدش وقت، لا هي بتاخد وقت وبتاخد نار برضو، بس بجد بتريح معاكي بعد كده. تعمليها وبتنسيها. طب الكميه دي كلها يا ام احمد هجيب لها منين مكان في الفريزر؟ هقول لك ازاي. هتجيبي الدرج بتاع الديب بتاعك وتبداي ترصي تحت الاكياس بتاعتك، وبعد ما ترصي الاكياس هتروحي جايه حاطه فوق مشمع. فوق الاكياس على طول هتحطي مشمع، وبعد كده تحطي الطبقه التانية، وبعدها مشمع وتحطي الطبقه التانية، بحيث ان انت لو حطيتيهم فوق بعض على طول هيمسكوا في بعض، وانت بتخرجي الكيس هيتعبك جدا. يبقى احنا كده متفقين. هنعمل ازاي؟ هنحطه ازاي في الدي في الدرج. هنجيب الدرج بتاعنا ونرص اول طبقه من الاكياس كده، هننيمها ونبططها كده بالراحه ونرصها، ونرجع بعد كده هنروح حاطين كيس مشمع. اي كيس مشمع عندك مفيش مشكله. وبعد كده هتحطي الطبقه التانية، وبعد كده كيس مشمع، وتحطي الطبقه التالتة. كيس المشمع ده هيسهل عليكي وانتي بتخرجي الطماطم من الدرج، هتطلع بمنتهى السهوله، مش هتبقى ماسكه في بعضها، لان لو حطيتيها على بعضها التلج هيخليها تمسك في بعضها، ولما تيجي تطلعي كيس طماطم هتطلع عينك. واسالي مجرب، انا كنت بعملها كده زمان قبل ما اعرف الطريقه ديت، وربنا يخليها ليا امي، هي اللي قالت لي عليها. زي ما انتم شايفين يا حبايبي كده بسم الله ما شاء الله. طبعا قعدت ولادي حواليا وانا بقى اعبي زي ما انتم شايفين بكوبايه. عندك كوبايه مفيش مشكله، عندك برطمان مفتوح ماشي، عندك علبه زي بتاعتي دي مفيش مشكله. اي حاجه ودخلي الكيس فيها وابداي عبي فيه الطماطم بتاعتك. ما خدتش وقت وجميله ما شاء الله، طالعه زي الفل وحمرة وجميله. اعمليها، ما تكسليش عن اي حاجه فيها فايده لولادك يعني، ما تكسليش عنها. الحله زي ما انتم شايفين قاع الحله زي الفل معايا، كنت خلاص خلصت والكميه بتاعتي، وهبدا بقى اقطع بقى الاكياس الحتت الطويله في الكيس ديت. طبعا الكيس بالظبط اللي انتم شايفينه ده هو مقدار كيلو من الطماطم. بتعرفي انت مقدار الطبخه بتاعتك على حسب ما بتعملي، بس اعرفي ان الكيلو بيعمل نص الكيس ده. يعني الكيس ده بالظبط كده هو كيلو من الطماطم، عشان تبقى عارفه المقدار اللي انت بتعمليه ايه. وزي ما قلت لك طماطم المحشي ما بنصفيهاش، انما الطماطم بتاعه الطبيخ هي اللي بنصفيها. خلصنا هنا الحله زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله طالعه زي الفل معايا، ما فيهاش اي كلام. نظيفه وحلوه. ليه هديت النار؟ حطيت كوبايتين ميه بس في الاول كده عشان ينزلوا لي الطماطم. آه دايما انا بحب اي طبيخ او اي اكل اعمله على نار هاديه. على نار هاديه تاكلي احلى حاجه. كانت الكميه بسم الله ما شاء الله هي خلصناها. تستاهل من ايديكم الحلوه لام احمد احلى لايك. بشجعك وبقول لك قومي واعملي مصلحتك والحقي دلوقتي، والطماطم لسه رخيصه. ما تضمنيش الطماطم هتغلى ولا لا. على فكره يا جماعه انا مش بحب افرز حاجات كتير الا الطماطم.